السلام عليكم، مرحبا بكم. تتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم باتم الصحة ان شاء الله. بغيت ندير معكم mini vlog، يعني اليوم عارضه عليا لوستي عندها، وقلت نشارك معكم شنو وجدات معاه، يعني شنو وجدات لينا في هذا النهار. هنايا راني حاطه البيتزا، وانا تبارك الله هذا الدجاج في الفران، هذا قليل الحوت، قلت لها اري نكملو. ها هو. مرحبا وليداتي وبنياتي وعرايساتي، وليدات وليداتي، العائلة كلها مجموعة. هاد الوتر هادي مرحبا بكم. انا ضيفه عند بنتي سميرة. مرحبا بكم. راه مسكينه حتى هي عذبناها معنا اليوم، ومسكينه ما خلات ما وجدات، و تبارك الله عليكم. طيب. مسكينه ما خلات ما وجدات، والحمد لله كل واحد خيره في دارو، الله يقوي الخير. بغينا عين نجمعوا، وهذه هي اللي تتأذن لينا، هذه هي اللي غتأذن ان شاء الله المغرب. واش تعملي خوله تمايا؟ قولي لي المغرب حيدي.